وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا سهلة وسريعة وكتير طيبة، معكرونة بصوص البندورة ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 200 جرام معكرونة، بصلة، 2 فص ثوم، 15 جرام زبدة، نص كوب كريمة طبخ، تلتين الكوب مي، 500 جرام بندورة. بقلب خلاط منزيد كمية البندورة، نص البصلة، فصين الثوم، فلفل أسود حسب الرغبة، ملح، والمي، ومنخلطهم كتير منيح. بطنجرة منحط مي ومنغليها. بس تغلي المي كتير منيح منضيف لإلها زيت زيتون وملح، نص البصلة، 1 فص ثوم، ورق غار. هلأ منضيف لإلها المعكرونة ومنسلقها كتير منيح. بس تستوي المعكرونة منشيل منها البصلة والثوم وورق الغار ومنصفيها من المي. هلأ مندوب الزبدة، منصفي فوقها عصير البندورة ومنغليهم. بس يغلوا منضيف فوقهم نص كوب من كريمة الطبخ ومنحرك كتير منيح. قبل ما نشيلها عن النار مندوقها منشوف إذا ناقصها ملح أو فلفل أسود. ممكن إضافة ملعقة من صلصة البندورة إذا حابين نغمق لونها أكتر. هلأ منضيف فوق المعكرونة ومنقلبها كتير منيح. وألف صحة.